أهل الكرادة هذا شيش القص لازم تجربوه، يم مطعم قسطة قص يسموه. اليوم جينا الواحد من احلى شوارع بغداد. اكيد الكرادة داخل. واليوم راح نسير على ضيفها الجديد قسطة قص. كل الهلا سكنونو، جيت للمكان الصحيح وراح تجرب القص على اصوله. المنيو مالتهم مختصين بثمان ايتمات بس، 4 لحم و4 دجاج. القص مالتنا لحم عراقي والليه مالتنا ليه عراقيه، للامانه القص اللحم عراقي، الدجاج مالتنا هم دجاج فريش. اكثر شيء الطلب الشعب العراقي شنو هو؟ الليه الشقره. حمود هسه شوفنا صمونتكم وبيش لفتكم. هاي الصمونه الحجريه مالتنا هاي الصمونه الحجريه خاصه بقسطة قص، بيش لفه؟ ب4.5، الدبل ب5.5، والفرنسي ب5.5. هاي اللفه ام ال4.5 وياها الطماطه اللاجعه شويه، وهاي اللي تنزل لكم من الشيش وكملت قدامكم لفه قسطة قص. وبدأوا يحضروا لنا باقي الايتمات اللي عندهم، واول شي جربناه قص اللحم الساده من الشيش اللي ينزل لكم وياه معون الطماطه والليه المكسبه، وضروري تجربون وياه اللبن الخاص بيهم. واعترف لكم بشغله، انا من عشاق الصابون الحجره بالقص اكثر من الفرنسي. المطرها بالطرشي والطماطه العراقيه. اكل وقيم لي الاكل انت. طبعا راح تقول 10/10. والصاج يسووه بخبز الاشراق مالتهم، والحلو بصاج اللحم يم قسطة قص يخلون جبن وياه. واهم شيء نمطر قص الدجاج بالثوميه. اللي مسوي 8 غريزه صدق اسطى كل شوكه. للامانه لحم ودجاج يفوز، وترتيب ونظافه راح تلقوها يم قسطة قص، والف عافيه. اليوم كنا بالكراده داخل مقابل مستشفى الراهبات مجاور مقهى ابو حالوب يم قسطة قص.